السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يلا تدخلوا معايا تشوفوا شنو جبت لكم اليوم. جيتكم من واحد الرياض اللي سميتو رياض La Ferme Médina، وبالضبط من وسط المدينة الحمراء مدينة مراكش. تم التصميم ديالو على شكل اكواخ خشبيه جميله. هذا المكان هو جوهره صغيرة هادئة مخبأة في اعماق الازقه ديال المدينة القديمه. هذا خاصة للناس العشاقة والذواقة ديال كل ما هو فريد ومغاير المعتاد. فيه مطعم ومقهى وهو كاين في وسط رياض. الماكلة فيه بنينة وبشهادة الجميع الناس اللي زاروه، والبلاصة صالحة للناس اللي تيعجبوهم تصاور داكشي ديال الانستغرام، شي حاجة اللي spéciale بحال راك ماشي في المغرب. وفيه الاكل المغربي وايضا الاكل الاسيوي، وفيه فندق يعني فيه 5 غرف، كل غرفة بالاسم ديالها. وبالنسبة للأثمنة راه غادي نخليكم المعلومات اللي بغى يتواصل معاهم. الإشارة هذا راه ماشي إشهار، وإنما القناة ديالي خصصتها باش نبارطاجي معكم كل ما هو سياحي، وخاصة أننا في موسم الصيف. ولا عجبتكم هذه الفكرة تابعوا مزيد من الفيديوهات ديالي، تابعوا قناتي وشجعوني. وكما كتشوفوا فهاد الأجواء عندهم فيها l'ambiance، كيديروا كاريوكي، وأيضا تيستقبلوا حتى عروض الناس اللي باغا دير عندهم تصوير، جلسات تصويرية، shooting ديال الماركات ديالهم. كما كتشوفوا بحال هنايا داروا عندهم shooting واحد la marque ديال الملابس، يعني هما عندهم افق مفتوحة. الناس اللي باغا تواصل معاهم راه غادي نخلي المعلومات، هذا هو العنوان، وغادي نخلي لكم حتى الرقم ديالهم والايميل ومزيد من الصور. تابعوا الفيديو حتى الاخير، وتنتمنى يعجبكم هادشي اللي بارطاجيت معكم. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم، ومع السلامة، وشكرا على حسن المتابعة.